السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا على خير وبخير نتوما والاهل ديالكم وحبابكم. جبت لكم هاد la vidéo جديده، هي خريجة عائلية بغيت نشاركها معكم، مع طاجين على الفحم وسمك شرغو على الفحم بواحد الشرموله بنينه بزاف بزاف. غادي نشارك معكم كل شيء و les détails كلهم، واحد الاجواء غزاله باش منها نموتيفيكم ونشجعكم تخرجوا نتوما والعائلة ديالكم. خرجوا وليداتكم يشموا هوا نقي الطبيعه. لاول مرة يزور قناتي، مرحبا بكم فيها. نتمنى تدعموني باللايكاتكم و partage وديروا subscribe وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد حطيت. شكرا لتشجيعاتكم، شكرا للناس اللي déjà معايا. هنا كانت الوجهة ديالنا هي منتزه نقاطه، مدينة تطوان. زوين بزاف وعائلي ونقي وفيه يعني كاع اللي تحتاجو، وعجبنا الحال. المرة الاولى راني déjà شاركت معكم الفيديو الاول، نحط لكم الرابط ديال la vidéo في صندوق الوصف. ايوا كما قلت لكم، يعني المدينة عجبتنا بزاف ودرنا فيها حيت كرينا كما قلت لكم في مارتيل، يعني مشينا لبلايصات زوينين وعجبتني هاد الغابة بزاف ورجعنا ليها. غير وصلنا فرشنا، كافينا الجوع الصراحه، ما كناش فاطرين. درنا سمك الشرغو يتشوى في الفاخر. كما كتشوفوا الزوج ديالي هو اللي تكلف بهذه المهمه، دار جوج ديال المجامر هنا وهنا. سخنا خبيز مع واحد البريد ديال اتاي، جا كيشهي الصراحه. غادي نحط لكم الشرموله ديال سمك الشرغو في صندوق الوصف، نكتب لكم تما المقادير كلهم. وكما شفتوا يعني الطبيعة غزاله ما شاء الله، عجبتنا بزاف، يعني استمتعنا بالجو ديالنا. هنايا حطينا سميتو باش نفطروا. مصعب ضروري نربطو في الكروسه، حيت من كنطلقو كيبقى يتمشى ما كيجلش، كيعجبو يهز التراب يديرو في فمو. راكم عارفين الوليدات ملي كيكونوا عاد كيحبوا كيعذبوا. هنا وجدت الحوته ديالنا كما كتشوفوا، جات لذيذة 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 بزاف، وسمك شرغو بنين بزاف، يعني واخا دير له غير الملحة بلا شرموله، غير الملحة وزويته كيجي رائع. سمحوا لي شهيتكم، كنطلب منكم الاعتذار، ولكن بغيت نشارك معكم باش يعني تاخذوا فكرة، واللي ما مجربش هذا النوع من الاسماك يجربوا، راه زوين بزاف، سميتو الشرغو. والماكله في الطبيعة سبحان الله كتجيب الجوع. هنايا جبنا معنا الطاجين باش نديرو واحد الطاجين زوين. صراحة انا اول مرة نطيب طاجين على الفاخر وجا بنين بزاف، ولا الطبيعة عندها دور الله اعلم. هنا غسلت الدجاج بمليحه والحامض كما راكم عارفين، ما شاء الله يعني السيدات المغربيات راهم حادقين، ما يحتاجش عاد نوريوهم. درت الخضيره ديالي غير خيزو من التحت دوائر باش كيشد شوية على الطاجين ما كيتحرقش. هنا راجلي كان كينفض الملحة، مصعب مشى للطاسه ديال الملحة وزلحها، راكم عارفين الوليدات. داكشي علاش كنت رابطه قبيلة في كروسه. درت الخيزو، درت بصيله، درت شوية ديال الدجاج. هنا العطريه عندي معلقه ديال سكينجبير، معلقه ديال الابزار، ومعلقة ديال الخرقوم. الحقيقة هادشي اللي كيعجبني في الطاجين، وتويمه ومعدنوس ضروري وزويته. يعني هذا هو الطاجين ديالي. كنشرملتو، كنشرمل الدجاج مع داك البصيله، نحطوه بعدا يتشحر شوية، تطلع الغليه وعاد نستفو من بعد الخضرة. هنايا دار الزوج ديالي وجد لي الكانون. صراحة تجربه زوينة انك طيبي في الكانون بحال هكا وتحرقي صباعك، يعني ديك الحرارة داك الجو زوين بزاف. هنايا بديت كنستف الخضيره كما كتشوفوا، جبت غير خيزو غير اللي كان عندي في الثلاجة الصراحة، وزيتو وجبتو هادشي اللي كاين، ما زدت ما والو، عادي جدا. غير شنو بغيت نشارك معكم هاد التجربة وصافي، باش اللي ما مجربش هكا يطيب في الطبيعة ياخذها تجربه ويمشي يجرب، راه زوينة بزاف الطبيعة الصراحة، بحال انك كيف في البلاد كما كيقولوا البرية كتخليك ديفوله بزاف. استوت هنايا البطاطا، من بعد غادي ندير شوية ديال المطيشه ضروري، والربيع من الفوق، والحرارة ضروري الحرور مع الطاجين. كما شفتوا قطعت مطيشه وحطيتها من الفوق، ومع طاب في الكانون جا زوين بزاف. ها هو مصعب جايز، راجلي كيردوه المهم هبلنا مصعب. هنا درنا اتاي باش نديرو البراد الثاني، نشربو كويس ديال اتاي على ما يوجد لنا الطاجين. صراحة شبعنا براد مع تما كيجي بنين بزاف، ما كيجيش كما انك طيب اتاي على البوطه. ها انتي لالا شتي كي جا الطاجين كيبقبق هنا كيغلي. غير وريت لكم الماء هو اللي ما خصكمش تكثروا في الطاجين اللي يكون على الفاخر، كديروا غير واحد الكاس بالضبط، كاس يطيب لكم الطاجين حتى للنهايه، واخا يكون حتى اللحم ماشي غير الدجاج، حيت اللحم يعني كياخذ وقت على هذا، حيت الخضرة كتطلق الماء ديالها. ايوا درنا كويس اتاي، جلسنا هضرنا درنا لعبنا، صراحة كان نهار زوين بزاف. واحد كيبعد التليفون بعدا، يعني كتبعدي التليفون، تبعدي السوشيال ميديا، تبعدي لا كلشي، كت défouler مع راسك. انايا جبت شوية ديال الفاخر اللي عندي، كان تقريبا وجد الطاجين، خصو غير يتلبن كما كيقولوا، يعني غير يختار المرقه ديالو تختار. ايوا جبت معايا الفلفله، واخا ما كليناهاش الصراحة كنت باغا غير ندير هاد التجربة هادي، كيعجبني كنحماق على الفلفل المشوي بحال هكا. جبتو شويتو هنايا وجبتو للدار صراحة الغد اللي عاد كليناه، ما كليناش تماك. غير شنو هو كان شهوتي فيه نصاوبو بحال هكا، يعني نشويه فوق الفاخر. هنايا شويتو. ايوا من بعد من كيتشوى خصك ديريه في بلاستيكه باش القشرة ديالو كتنوض، كتصاوبيه شليضه. انا كملت الفلفل ديالي، داك المنظر والجو رائع الصراحة، انا عجبني بزاف، كان نهار زوين بزاف. كويس ديال اتاي. ها هو الطاجين كما كتشوفوا جا رائع البنات، جا فن يعني بنين وملبن وفيه واحد المذاق في شكل على البوطه، في شكل بزاف، خبيز الماء في الطبيعة، يعني يا سلام. كتشوفوا البنات هذا هو الطاجين، جا بنين بزاف صراحة. ما كملناش كله حيت كنا شبعانين، الحوته ما شاء الله كانت كبيرة، يعني كنا شبعانين، كلينا واحد شوية وشي الاخر ديتو معنا للدار حتى الليل عاد تعشينا به. جا واعر واعر زعما ما شهيتكم فيه البنات. هذا هو كان la vidéo ديالنا. من بعد ما كملنا درنا دويره. كنشكركم على المتابعة اللي وصل معايا حتى الاخير، كنشكركم بزاف بزاف. نتمنى تاخذوا هاد التجربة وما تنساونيش باللايكات ديالكم. شكرا جزيلا لكم.